نشارك معكم coin جديد فيها l'animation، فيها الخرجه زوينه. غادي نشارك معكم حيت نتوما الاخوان اللي بغيتو تجيو هاد البلاصة هادي، بلاصة شرقيه. فين كاينه هاد localisation اللي غادي نخليها لكم في اول تعليق. غتقولي بغينا نعرف البلاصة بالضبط فين، خلينا نعت لكم الاخوان وخا نشارك معكم الطريق من احسن localisation توصل لكم حتى لعين المكان. نبداو الفيديو ديالنا، نشارك معكم البلاصه. اخوان، دابا يلا وصلنا، عندنا واحد المنظر خيالي، vue واعرة بعد الفوق في la terrasse الفوق. عاد غادي نهبطوا لتحت نشوفوا ان شاء الله وتشوفوا معايا l'animation. راكم كتسمعوا الموسيقى خدامه، تبارك الله ما شاء الله. انا معايا الصديق ديالي جاد، راكم كتعرفوا، ومعايا نبيل. بالنسبة للاخوان، البلاصة انا غادي نوريها لكم، عندنا واحد المنظر خيالي خطير بزاف، تشوفوا معايا. نكهات الشام والغرب. نكهات الشام والغرب. كاينه بسلا في حي شماعو، ما بين حي الامل وحي شماعو. انا دابا ما محسوبش على سميتو كيف الحوت داكشي. سيدي موسى كتفوتو حي شماعو، هذا حي شماعو بالضبط. حي شماعو. الهبطه اللي كتهبطوا لحي الامل، وريهم الهبطه ديال حي الامل. انا نوري لهم دابا localisation، غادي نخلي لكم في اول تعليق الاخوان. ما نصورك لو كنت ما نصورك فيديو زوين. اخوان، الفيديو هذا كيهم الناس اللي عزيز عليهم l'animation، الخرجات. L'animation تلقى عندهم بزاف الحديات. مرة مرة، ماشي ديما. ماشي دائما. 15 يوم، 20 يوم. هكا. بالنسبة للاخوان، غادي نخلي لكم رقم التليفون ديالهم، يمكن لكم تتواصلوا معاهم وتسولوهم. بالنسبة ل l'animation تتكونش دائما على site واحد، مرة مرة كيف قلنا الاخ جاد. المهم غنخلي لكم رقم التليفون ديالهم، يمكن لكم تتواصلوا معاهم. المهم راه اليوم جبنا معنا الشيخات غادي يشطحوا، جبنا لهم الموزون، جبنا لهم الفاطن، جبنا لهم داكشي ناضي. كملوا معنا الصواريه حتى الاخر. شاخده شاخده، احسن من شي خطراكس، احسن من شي دبابه، احسن من كلشي. اليوم غادي تكون شاخده 100%. على لا واش على حسابك؟ الشيخات على حسابي وغدا على حسابهم. الغرام انتم الغرام. عرفتي بان دابا واحد المنظر واعر من موراك. انا صاحبي. واعر اصاحبي، ماشي المنظر. او ترى كاين جوج مناظر في سلا، كاين انا وكاين هذا المنظر هذا. وليدات، غادي نحبس الفيديو ديالي هنايا وغادي نحبس الهضرة ونخليكم تستمتعوا وتعرفوا على مطعم نكهات الشام والغرب، تاخذوا عليها فكرة وتعرفوا عليها. بالنسبة للاخوان، كاين حتى الفضاء الخاص بالاطفال، الدراري الصغار، غادي حتى هو تكتشفوا معايا ان شاء الله في تتمة الفيديو. وغادي نعرفكم على الموني وغادي نعرفكم على البلاصة اشنو عندهم بالضبط. بالنسبة للاثمنه ديال الماكلة غتعرفوا معايا ان شاء الله في الفيديو. اخوان، غادي نحبس الهضرة ونخليكم تكملوا الفيديو حتى الاخير وتعرفوا على الاجواء عندهم في المطعم كيفاش تيكون. يلا الاخوان، خليكم تعيشوا معايا الاجواء. السلام عليكم، نكهات الشام كي جاوكم، نكهات الشام كي جاوكم، لالا جهاد كي جاتكم، لالا جهاد كي جاتكم. لا ما غنيتيش عليه، الحباب يطير، الحباب يطير هكا. الله يعطيكم الصحة. ختمنا الفيديو ديالنا من مطعم نكهات الشام الغرب من شارع الامل. هو هذا الاخوان، اجوا الاخوان، هذا هو الشارع ديالنا. غادي نختموا الفيديو ديالنا. كيف كتسمعوا، الشعبي مازال خدام، الهيت مازال خدام، البيس مازال فينا. مروان باقي خدام. ها. مروان باقي خدام. وانا مازال خدام. اخوان، ديروا لي فراسكم، تلاقاو فيديو جديد. والله يا ربي الله، يا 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 الله يا ربي الله، يا ربي الله، يا ربي الله. يا قهد الشام الشام، لالا خوله، لالا خوله، الحاجة العبدلاوي، لالا بشرى، سلام يعطيك الصحة، سي السمية، سمية، سيدي سيدي زهير، فينا هو سيدي طاويل، فينا هو.